से इस मुजाहरे का बाकायदा आगाज करें, इस एहतजाजी जलसे का बाकायदा आगाज करें। डॉक्टर मुजफ्फर। पर मोहम्मद वाल मोहम्मद सलवात। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وذهب الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العلي العظيم. صلوات.